عم تعمل cardio غلط، هذا السبب يلي ما عم يخليك تنشف صح. كتير عالم بتفكر انه كل ما زاد ال cardio كل ما حرقوا دهون اكتر، بس للاسف جسمك ذكي وبيعرف يحارب او يعوض. يعني ممكن جلسة ال cardio تحرق 300 سعرة، بس جسمك يعوضها بتقليل حركتك العفوية او زيادة جوعك، فالنتيجة ممكن تكون حرقت بس 150 سعرة زيادة. فشو الحل؟ خلي اغلب تعديلاتك لزيادة حرق السعرات تيجي من التغذية. يعني ال cardio خليه هو الداعم، بلش ب7 ل 9000 خطوة باليوم، واذا بدك اكثر زيدها لل 15 كحد اقصى، او جلستين لثلاث جلسات cardio قصيرة بالاسبوع. الاهم لا تخلي ال cardio هو محور دايتك، خليه اداة مساعدة مشان توصل ل 12% دهون وتحافظ عليها. واذا بدك تعرف كل التفاصيل والاسرار عن التدريب والتغذية تابعني مشان ما يفوتك اي شيء، واذا عندك سؤال اكتب لي اياه تحت. سلام.